أهلا بكم. كلنا بيبقى عايز يعرف عنده إيه قبل ما يروح للدكتور. حلقتنا النهاردة هو إزاي تتوقع الأعراض الجانبية ومشاكل الشخير قبل ما تروح للدكتور. الشخير زي ما احنا عارفين هو الصوت العالي اللي ممكن يحصل، وكلنا بنبقى عارفين وتقريبا مشخصين إن ده شخير، لكن في حاجات الحقيقة كتيرة جدا أعراض جانبية للشخير ممكن تبقى عند المريض وهو مش عارف إن دي بسبب مشكلة الشخير المرضي. من ضمن الحاجات دي الحقيقة ان انت يبقى عندك ارتفاع ضغط دم ما كانش عندك، وابتدى يبقى عندك ارتفاع ضغط دم مع وجود الشخير ووجود خنقة النفس. وكمان مش بس ارتفاع ضغط دم، لا ده انت بتروح لدكتور الباطنة بتاعك اللي انت متابع عنده وتلاقيه بيديك ادوية، والادوية ما بتجيبش نتيجة نظرا لان الخنقة بتاعة الشخير وتوقف النفس بتلخبط لنا في مشكلة الدورة الدموية، وبتخلي فيه ريزيستنس او بتخلي فيه مقاومة للضغط ان هو يتظبط. كمان مشاكل القلب كتير، لغط القلب، تضخم عضلة القلب والأزمات الصدرية، كلها من الحاجات الأعراض الجانبية اللي ممكن تعدي على المريض وما يبقاش عارف ان دي بسبب موضوع الشخير وتوقف النفس. كمان العصبية كتير جدا بيبقى عندنا عصبية ما احناش واخدين بالنا ان ده بسبب الشخير وتوقف النفس، لأن الأكسجين ما بيوصلش لأماكن كتير جدا في كل حتة في الجسم، عشان كده من ضمنها المخ. عشان كده دايما تلاقي مرضى الشخير وتوقف النفس عندهم الذاكرة ما بتبقاش كويسة، عندهم ضغط عصبي شديد جدا ما بيبقاش متحمل، على طول عنده خمول وتعب، على طول ما بيتحملش أي كلام، ما بيتحملش أي زحمة، ما بيتحملش أي صوت عالي، على طول خناق في الشغل، على طول خناق في المواصلات، على طول خناق لما يرجع البيت، زهقان، متضايق، مخنوق. كمان علاقته الحميمة مع زوجته ما بتبقاش على زي ما بيقولوا القدر الكافي، نظرا لأن الأكسجين بيغذي كل حتة في الجسم، فعلى طول هذا الشخص ما بيبقاش عارف ليه العلاقة الحميمة ما بتبقاش مكتملة وليه بيبقى عنده ضعف، لكن بسبب نقص الأكسجين بيبقى عنده مشكلة في الانتصاب، بيبقى عنده مشكلة في مشاكل كتير جدا من هذا القبيل، وده بسبب ان الاكسجين ما بيوصلش لكل حته في الجسم، والتعب والارهاق النفسي والضغط النفسي من الحاجات المهمه جدا. كتير جدا من العيانين دول تلاقيهم هم مسافرين بيسوق عربيته ولو حتى مشوار صغير مثلا نص ساعه ولا حاجه، تلاقيه بينام وهو مش سايق وما بيبقاش عارف بينام ليه. يقول لك انا على طول بنام، ان شاء الله حتى وانا قاعد على المكتب بنام، وانا سايق بنام. طبعا بنسمع على حوادث كتير جدا في الطرق، واحصاءات عالميه بتقول. وكمان الجديد ان من الرخص او يعني تصاريح الرخصه في السواقه في اوروبا دلوقتي لازم بيعملوا كشف على ان هذا الشخص ما عندوش متلازمه النوم اللي هو متلازمه الشخير. فده يقول لنا قد ايه موضوع الشخير وموضوع الاعراض الجانبيه مهم، ولازم تبقى انت عارف ان دي من مشاكل والاعراض الجانبيه بتاعه الشخير. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.